مرافقي في السفر، وما تلذذ ما تلذذ بذكرك معي بلقيس. نقدم لكم المتسابق صاحب الصوت الجميل والحنجرة الغليظة من البلاد الشقيقة الما موجودة على الخريطة، المتسابق حساري الكنتوري. شنو حلمك والمن جاي؟ حلمي طيار، غير مطرب، غير مطرب، مطرب مطرب. شنو امنيتك؟ امنيتي اصير ملازم طيار، غير امنيتي انجح في المسابقه، اصير مطرب. ماذا تتمنى الان؟ اتمنى انجح بالمسابقه وان شاء الله. شو تحب تهدي للجمهور؟ اهدي لهم اغنيه طابخين اندومي مع المعزوفه الشهيره. يا بيت اختي طابخين اندومي، يا بيت اختي جيت اذوق اندومي، يا بيت اختي طابخين اندومي، يا بيت اختي. جيت اذوق، جيت اذوق واحترقت اندومي، يا بيت اختي، يا بيت اختي اندومي، طابخين اندومي بيت اختي. وين العزوفه؟ العزوفه، العزوفه. يا بيت اختي. وانت عاوز عود، انت انت عاوز عود، انت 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 عاوز عود، انت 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 انت. والآن نبدأ بلجنة الحكام وتعليقات لجنة الحكام. نبدأ براغب علامة. فكان أداء جميل وطلت الجميلة حلوة وأبهرنا. شو بيك يا أحلام، يعني شلون بطوط؟ فأبهرنا بطلته جميلة حلوة وأداء كان رائع، يعني برافو برافو برافو. نستمع إلى تحكيم الآنسة والأميرة أحلام. أنا أتكلم أبي أبو زريدة، تجيبولي أبو زريدة. شو بتعمل فيه؟ على على الأوتيل إلى ما أبي أبو زريدة وهلا. يعني هون؟ هون. شو هذا أحلام؟ شو هذا؟ هذا طلبك. شو هذا؟ ابو زريدة. زازوري؟ لا، ابو زريدة. خذوا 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 خذوا، هي قنارة. خذوا خذوا من هون، خذوا. امشي. شو هذا؟ يا الله. شو هذا؟ هذا مو بزريدة. والآن نستمع إلى الحكم حسن الشافعي. طبعا انت ادائك زين، رائع جدا جدا، بس لازم لا تصعد وايد وايد، حاول تقصر من هذا الموضوع، ورائع جدا رائع، ربي يوفقك ان شاء الله. والآن استمعت إلى لجنة الحكام من راغب علامة وست أحلام وحسن الشافعي. ما رأيك في هذه التحكيم واللجنة التحكيمية؟ والله أنا فرحان كلش، وأشكر لجنة التحكيم، وبدي أطلب شغلة، أطلب شغلة بس شغلة واحدة. شنو هي؟ المعزوفة الشهيرة، المعزوفة الفاخرة. المعزوفة أستاذ حسن. اشكركم على هاي المعزوفه، وبدي اعطي هديه ست احلام. شو بدك تعطي الست احلام هديه؟ هاي باقه الورد. شكرا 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 حبيبي، شكرا. والان المتسابق الثاني عيدان الحمدان. شكرا شكرا. كيفك استاذ عيدان؟ الحمد لله. شلون صحتك؟ الحمد لله، منيح. جايك شلون؟ زينين. منين جيتنا يا جيت من عيدان؟ العراق. من اين من العراق؟ من الديوانية. الشرف بك وبأهل شكراً، الديوانية. شكراً. والان ماذا تريد تقدم لنا؟ سهر تعب. سهر تعب؟ والان وحظ اوفر لك. شكرا. تعب سهر قهر العمر تعبت مثل نهار سهر العمر تعبت مثل اتعب واقول انساه من بال اشيله، كل ما اشوف المال بمن يغسله. تعب سهر قهر مثل الله، هذا الصوت الجميل. اتعب واقول انساه من أنا بال اشيله، كل ما اشوف المال بمن يغسله. تعب سهر قهر العمر عبيد مديد عمره. برافو عليك عيدان، برافو عليك عيدان. والآن نستمع للجنة التحكيمية من راغب علامة. أبهرني أبهرني. شو الحقيقة صوته كلش عجبني وأبهرني. برافو برافو، يعني صوته كلش حلو وأبهرني أبهرني، يعني برافو برافو، صوتي إلك من عندي. والآن نستمع إلى الجميلة أحلام. أنا ما بدي أقول شيء إلا أقول كلمة واحدة، أنا حبيتك، حبيتك من كل قلبي، ونلتقي أنا معك ورا الكواليس. برافو. والآن إلى صاحب السن الغليظ أستاذ حسن الشافعي. طبعا انت ادائك زين، رائع جدا جدا، بس لازم لا تصعد وايد وايد، حاول تاثر من هذا الموضوع، ورائع جدا رائع، ربي يوفقك ان شاء الله. الله الله، شكرا شكرا شكرا. والآن استمعنا على اللجنة التحكيمية. الله الله. ما رأيك باللجنة التحكيمية؟ شكرا شكرا لهم، شكرا كثيرا. الله الله. هل أنت راضي عن نفسك؟ نعم نعم نعم. نتمنى عجبكم هذا الفيديو، والقادم أفضل إن شاء الله. نشكر إخواننا التعبوا ويانا، المنتج يوسف جوبز، والمخرج هاشم جوبز، والمصور إبراهيم جوبز، وأخوي علي شويوي، وأخوي علي مستشار، وكرار شخير، والكوافير مروان، وأخوي حيدر ناصرية، وأنا وياكم رباو دلي المصور والممثل بهاي الحلقة. إن شاء الله عجبتكم. والآن راح تستمعون المعزوفة الشهيرة بلمسات وأصابع المايسترو علاء المستشار، إهداء إلى جمهور وقناة جوبز. أخوكم رباو دلي.